أقول بديت القول باسمك الإله الواحد المعبود عظيم الشأن تعلم ما خفت نفسي وظاهرها كريم الجود ربي يوم ما من بعد جودك جود سألتك ربي الغفران والزلات تغفرها عزمت أفض ما في داخلي وأبيح المسدود وأظهر حزن نفسي ذي مع الأيام قاهرها ولا شي حدني للبوح إلا قلبي الموجود ضلوعي تنصهر من وضع أمتنا وحاضرها قرينا في كتب تاريخنا الماضي وليتي يعود جلست خايل الماضي ما حاضر مناظرها وجدت الفرق ذي لا يسعد الناقد ولا المنقود وجدت الذل متسلط على الأمة وآسرها تبدل اسم خالد واصبح ينادون له خلود بعد ما كان لاسمه ترتع موته وكافرها طمسنا مجدها الماضي وصرنا نتبع المولود ونستقبل قراراته بأي حال قررها ومما صار للأقصى ويش تقول يا محمود فلا يرضى بها ياسر ولا أبو رغد عبرها أو أنك منتظر فزعة تجيلك من عيال سعود فكل واصله قسمه صغايرها وكبرها علينا عم وابل من طرفها للطرف ممدود وشتت شمل أمتنا ونكلها ودمرها زرعنا مجدنا واصبح سوانا ياكل المحصود أسف قلبي على أمه ذبيحة من خناجرها أسف قلبي على أمه ذبيحة من خناجرها وأنا ما شد فكري غير في ظلم الليالي السود وشفت الصورة اللي خاطري ما قد تصورها رأيتها للجشع تجري تبا تستوطن الموجود ولا تحسب حسابه للبساطة وإيش خسرها ولا تحسب حساب الأسرة اللي دخلهم محدود وجوه تضحك بوجهك وهي تخفي عبايرها ولا تحسب يتامى بعد أبوهم وضعهم منكود يحنون السعادة بعد ما غابت مصادرها وشفت الشايب اللي قد قضى عمره بلا مردود شكال الله ذي كتم مقاديره وقدرها عيونه ساهرة والناس من حوله تبات رقوق ظروفه تجبره يقهد لياليها ويسهرها ولا عنده خلوفه غير بنته أول العنقود تعاني من عنا أبوها وتخفي هم قدرها صغيرة سن عانت من عنا دنيا الشقاوي زود صغيرة سن ما تعدت على الدنيا 12 وهو وده لها يفرش معاناة الحياة ورود ولو تطلب نظر عينه عطاها ما تعذرها دنيا تضحك اللي ما بذل في دنيته مجهود وتبكي من عطا دنياه من صادق مشاعرها فعذرا يا محبيني إذا ناصر دون قيود حقيقة قلتها ما ظنتي مخلوق ينكرها ويمكن بعضكم ما يفهم اللي منها مبسوط وكل حسب تفكيره يحللها يفسرها سلامتكم.